السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أجواء رمضانية تجنن. يا رب يتقبل طاعات بحق محمد وآل محمد. يعني بغداد أرض العلم العراقي تجنن. ما مبين. نصيحة اليوم: لكي تعيش سعيد ولكي تعيش سعيدة يجب أن تتحرر من الأفكار السلبية، يجب أن تتحرر من أفكار المجتمع. يعني احنا نسميها بعلم النفس جملة هي قد تكون قاسية ولكن مفيدة، يعني تصحيك. يجب أن تخرج من سرب القطيع. يعني بغض النظر هذه الشخصيات الكبيرة اللي دائما ينشرون وتتبعها الملايين مو بالضرورة يكونوا على صواب. هم لم يدرسوا علم النفس، لم يدرسوا سيكولوجية الإنسان، درسوا فقط الأمور السطحية. لذلك تحرر. ممكن أعطيك تمرين بسيط جدا حتى تعيش سعيد. كل يوم اكتب 5 حاجات أنت أنجزتها وكن ممتن وشاكر لها. هذا أنا أحبكم بالله، راح أشوفكم بغداد تجنن. طبعا احنا على نهر دجلة، واتمنى لكم مساء جميل معطر بذكر الصلاة على محمد وعلى محمد. اي واحد عنده سؤال، استشارات مجانية على قناتي بالتالي رزاق العراق، مكتوب بالانجليزي، سبق نشرتها. نشوفكم بخير. احدهم بانتظاري. يلا باك لا توقع. بغداد حبيبتي. استمتع بروعة وجمال هذا الخالق الجميل.